مرحبا، شو عم تساوي؟ يلا العب. الروضة الحلوة نحن اليوم جينا جنينا بالواد وشاركنا ايدينا الروضة الحلوة. هلا بالأميرة. وقفي يا بابا، وقفي وقفي. جنينا بالواد وشاركنا ايدينا. تعال. بنات وصبيان في الروضة. أهلا بالأميرة ليليان. حسنا، هيا انزلي. هذا يكفي الداسوقات. يلا تزلقحي. زين قلبها. هلا أصدقائي. وين الباسوقات؟ يلا امشي تعال نشوفهم هناك. ايوه الأميرة حلوة. ارجينا وين الباسوقات؟ لقيت الداسوقات؟ أين هون؟ هنا. هاد الداسوقات. أين هنا كلهم؟ أين الباسوقات كلهم؟ يلعبون. يلعبون؟ ولا بيتهم؟ راحوا على بيتهم هناك يلعبون في الأشجار. حسنا، يلا سوينا تمتك هون. يلعبون. لقيتيهم؟